وكما لا يخفى على الجميع فإن هذه المناسبة من أكثر المناسبات التي يجتهد فيها السحرة والمشعوذون، فيكون فيها السحر لأول مرة، وكذلك تجديد السحر. هذه الأحلام والرؤى إذا رأيتها قبل عيد الأضحى فإن الله عز وجل يحذرك بأنك سوف تتعرض لسحر في هذه الأيام. كذلك يمكن أن تعني أن سحرا قديما يتم تجديده لك في كل عيد الأضحى، فلنتعرف على هذه الأحلام. أول حلم يجب عليك الحذر منه هو رؤية الحيات والعقارب والكلاب البيضاء والسوداء، فإن هذه الأحلام تعني غالبا التعرض للسحر، خاصة إذا كنت تقاومها بالقرآن الكريم. ثانيا، رؤية الجن في المنام، فمن رأى بأن جنيا يحاربه أو يحاول أذيته أو يطارده فهذا يعني غالبا أنه سوف يتعرض إلى السحر، أو هو يعاني الآن من السحر لكنه سوف يتجدد عليه في عيد الأضحى المبارك. ثالثا، رؤية أكل الشعر أو تقيؤ الشعر في المنام، إذا أهدي لك طبق في المنام، إذا وضع بين يديك، إذا كنت تأكله، إذا اكتشفت أنك قد أكلت شعرا فهذا يعني أنك قد سحرت، أو أنك سوف تتعرض في الأيام القليلة القادمة لسحر. رابعا، رؤية الدماء، فمن رأى بأن الدماء في محيطه أو تصب عليه أو في طريقه، أو أن شخصا ما يسيل دما أمامه، فغالبا ما يدل ذلك على الإصابة بنوع معين من الأسحار، وهي الأسحار التي فيها يقوم الساحر بالذبح لغير الله تبارك وتعالى، وهي من أقوى الأسحار وأشدها على الإنسان. وحتى الشيطان المسخر في هذا النوع من أنواع السحر يكون عنيدا ويكون قويا ويكون متمردا. خامسا، رؤية الطلاسيم، فكيفما كانت هذه الطلاسيم عبارة عن نجوم أو جداول أو مخطوطات تعلم من رؤيتها في المنام أنها تعني السحر، فهذا يعني بأنك سوف تتعرض للسحر بنفس قوة هذه الطلاسيم. ودائما أقول كلما كان الكفر في السحر أكبر، كلما كان العطاء اتجاه الشيطان أكبر، والتضحيات من الساحر إلى إبليس أكبر، كان التأثير أكثر. فالطلاسيم تعني أسحارا لكنها ليست أقوى من التي تكون فيها الذبائح. سادسا، رؤية اليهود، فهي غالبا تعني الأذى للمسلمين، لقول الله تبارك وتعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، ولأن اليهود هم الذين سحروا النبي محمد عليه الصلاة والسلام، ولأن اليهود سحرهم من أعظم الأسحار. فمن رأى في المنام بأن يهوديا يطارده أو يحاول أذيته بأي شكل من الأشكال فذلك يعني بأنه سوف يتعرض لسحر من أسحار اليهود. ليس بالضرورة أن يكون هذا اليهودي هو الذي ينوي أن يسحره أو يريد أذيته، وإنما يتوجه إليه غير اليهود ليشتروا منه خدماته ولكي يطلبوا منه بأن يسحر من يريدون أن يسحروه. سابعا، رؤية الآيات القرآنية أو الأذكار المعروف استخدامها في فك السحر، فإنها تعني بأنك مسحور ويجب عليك أن ترقي نفسك، أو أنك سوف تسحر ويجب عليك أن تقي نفسك. ثامنا، رؤية المقابر، وكذلك رؤية البئر العميق المظلم، فإن النبي عليه الصلاة والسلام حينما سحر في بئر، ودفن سحره في البئر لأنه أبعد عن أيادي الناس. كذلك الناس يسحرون في المقابر، فإذا رأيت المقابر تتكرر عليك فهذا يعني بأنك تعرضت أو سوف تتعرض لسحر مدفون، فعليك برقية نفسك رقية السحر المدفون. تاسعا، رؤية العقد في المنام، إذا رأيت عقدة من العقد فهذا يعني بأنك مسحور سحرا معقودا، لقول النبي عليه الصلاة والسلام: من عقد عقدة فنفث فيها فقد سحر، ولقول الله تبارك وتعالى: ومن شر النفاثات في العقد. فإذا رأيت أي شيء معقود، ثوبك أنت، لباسك أنت معقود، أو إذا وجدت عقدا معلقة أو في الطريق أو في أي مكان في المنام، فإنها تعني بأنك مسحور سحر عقد، أو أنه سوف يتعرض لك في المستقبل سحر عقد. ما هو أثر سحر العقد على الناس؟ هو سحر يعطل الأرزاق، هو سحر يفرق بين الأزواج، هو سحر من أنواع سحر الربط والتقاف، أي أنه
يمنع الإنسان من التقدم في حياته، إما في مجال معين أو في كل مجالات حياته. عاشرا وأخيرا وليس آخرا، أن ترى في المنام أنه يقال لك بالحرف الواحد: أنت مسحور، كما حدث مع النبي عليه الصلاة والسلام حينما مرض. جاءه رجلان في المنام، فقال أحدهما للآخر: ما بال الرجل؟ قال: مطبوب أي مسحور. فقال له: ومن طبه؟ قال له: لبيد بن الأعصم، إلى آخر القصة. فمن رأى بأن شخصا يعرفه أو شخصا لا يعرفه، أو حتى صوتا من السماء، أو شخصا ميتا أو حيا يقول له: يا فلان إنك مسحور، فهذا له تفسير واحد في مجال تفسير الأحلام، هو أنه في الواقع مسحور. وإذا قال لك هذا القائل في المنام: احذر من السحر، فهذا يعني أنك سوف تتعرض لسحر، فعليك أن تحذر منه وأن تتقي منه بالدعاء والرقية. عيد الأضحى المبارك، والذي قد ذكرنا من قبل بأنه من أعظم الأيام عند الله عز وجل، وكذلك عند السحرة والمشعوذين، إذ إن الشياطين ينفذون الكثير من الطلبات في هذه الأيام لكي ينافسوا المؤمنين في سعيهم إلى الله عز وجل. فكما أن الله عز وجل ينتظر منا قربات في هذا العيد المبارك، كذلك الأبالسة والشياطين ينتظرون القرابين من أوليائهم من السحرة والمشعوذين المشركين بالله تبارك وتعالى. من أعظم وأخطر وأقوى الأسحار التي يتعرض لها الناس في مثل هذه الأيام سحر الجنون. وسحر الجنون، لكي أبينه لكم، هو الذي يؤثر على الناس حتى يلقوا ملابسهم في الشوارع، كما يصف بعض الناس. ألم تروا في حياتكم شخصا كان مهذبا مؤدبا متدينا، موظفا يعمل في وظيفة طيبة في أسرة طيبة، يسكن في حي راق، سكن في الشوارع بعدما كان يسكن في الفلل، أو بعدما كان يسكن في حي راق، يبيت قرب المزابل. ألم تروه من قبل؟ أنا رأيت الكثير والكثير من الناس الذين أعرفهم كانوا عقلاء وأصبحوا مجانين، علما أنه لم تكن تظهر عليهم أي مظاهر من مظاهر الجنون حينما كانوا أطفالا أو مراهقين، أو حتى قبل إصابتهم بسحر الجنون. هل سمعتم شخصا يقول بأنه هو المسيح الدجال، أو يقول بأنه هو المسيح عيسى بن مريم، أو يدعي بأنه المهدي المنتظر، أو يدعي بأنه هو الله تبارك وتعالى، أو ينفي القرآن أو ينفي السنة، أو تجد أنه ينكر أحبابه، أو يتصرف تصرفات غريبة متناقضة مع شخصيته تماما؟ هذا غالبا ما يكون قد سحر سحر الجنون. من ماذا يصنع سحر الجنون لكي تحذروا يا إخواني ويا أخواتي في هذا العيد المبارك؟ غالبية الناس يسحرون من آثارهم. كلما كان الساحر أقرب إلى جسمك كلما استطاع أن يسحرك أكثر. نعم، هناك سحر عن بعد، هذا لا ننكره، لكنه أقل تأثيرا. كلما كان الذي أصابك أبعد كلما كانت قوة الإصابة أضعف، كلما كان أقرب كلما كانت الضربة أقوى. لذلك الناس الذين يسحرون غالبا ما يسحرون بأقرب الأشياء إليهم، أي المأخوذة من جسدهم. نأخذ على سبيل المثال وليس الحصر الشعر الذي يؤخذ منك. أخي الكريم، إذا أخذ لك شعرك، اختفى شعرك، كان في مشطك، أو وقع منك في الحمام، أو قطع لك قطعا. بعض النساء تقول أنها قد قطع لها شعرها قطعا، يعني أنها كانت نائمة عند ناس تعرفهم، أو جاءوا عندها ضيوفا وقطعوا لها جزءا من شعرها لكي يسحروا لها به. أو شعر اللحية كذلك، أو قلامة الأظافر، أو الماء الذي يبقى منك، إما ماء الوضوء الذي تتوضأ به فيبقى في الإناء، أو السؤر، أو الماء الذي قد بقي لك من الإناء الذي قد شربت منه، أو حتى كذلك الأوساخ التي تقع من الإنسان في الحمام العمومي، أعز الله قدركم. بعض النساء تذهب مع صديقتها فقط لكي تأخذ لها الوسخ الذي ينزل منها لكي تسحر لها سحرا من الأسحار. من أعظم الأسحار التي يتعرض لها الناس بهذه الأشياء سحر الجنون. ونذكر دائما قصة النبي محمد عليه الصلاة والسلام، أنه بدأ يخيل إليه أنه فعل الشيء ولم يفعله من أثر سحرهم له صلى الله عليه وسلم.
أنت أخي الكريم، كيف تعرف بأنك قد سحرت سحر الجنون؟ كيف تعرف ذلك؟ إذا كان عندك شك أنا أعطيك بعض الأمارات والعلامات التي تعينك على معرفة إذا ما كنت قد سحرت سحر جنون. لا أتكلم هنا عن العلامات المادية ككاميرات المراقبة، أو أن يصلك خبر من إنسان، أو اعتراف الساحر لك إذا كانت قد سحرتك زوجتك أو أخوك أو صديقك أو شخص قد تاب إلى الله عز وجل فأخبرك، أو شخص قد رآه فأخبره. وإنما أتكلم عن بعض العلامات التي يمكن أن تعينك أنت على معرفة أنك تعرضت لسحر جنون من خلال أعراض يمكن أن تعرفها لوحدك دون الحاجة إلى الاستعانة بغيرك. أولا عندنا كثرة الوساوس. بداية الوسواس القهري هو طريق نحو سحر الجنون. غالبا ما يبدأ بهذه الطريقة، وأعرف الكثير ممن قد وصلوا إلى حالة الجنون النهائي أنه قد بدأ عندهم بوسواس، يوسوسون في شيء فيكبر هذا الوسواس ويتدحرج حتى يصل إلى مرحلة يصعب فيها تحمله. ثانيا الأحلام التي ترى فيها بأنك قد جن جنونك أو أنك تفقد فيها عقلك. لا أنسى أحد الإخوة، هو صديق لي، رأيته أنا في رؤيا فاتصلت به وقلت له: أخي الكريم، لقد رأيتك في رؤيا على النحو التالي وأنا أحذرك من سحر جنون. هو صديقي أخي في الله عز وجل. رأيت كأنني في باب بيتي أو داخل بيتي عند الباب، فطرق طارق، فتحت له، قال لي: أريدك أن ترقي مريضا. فقلت له: أنا لا أرقي في هذا المكان والوقت متأخر. فألحوا علي، فلما رأيت إذا به صديقي هذا أخي في الله هو الذي كان يقفز في الشارع كالمجنون. فبدأت أبكي وتوجهت إليه وعانقته، قلت له: يا أخي، من الذي فعل بك هذا؟ من الذي فعل بك هذا؟ ألم أحذرك بأن لا تأكل عند الناس؟ علما أن علاقتي مع هذا الأخ هو أخي في الله وحبيبي في الله، لكن علاقتي به تبقى علاقة أخوة وصداقة، لا أعرف علاقاته الأخرى. اتصلت به وأخبرته، قلت له: أخي الكريم، لقد رأيتك في رؤية تدل على أنك سوف تتعرض لسحر جنون، وأنني أخشى عليك من يعادك. قال: والله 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 إني لمدعو لغداء، فهل تنصحني بأن أتجنبه؟ قلت له: تجنبه تجنبه. قد يكون هؤلاء الناس صادقين وقد يكونون لا ينوون أن يسحروك، لكن أنا رأيت رؤيا، اعتذر لهم احتياطا، بارك الله فيك. إذا الرؤى بأنك تسحر أو بأنك تفقد عقلك في المنام قد تدل على سحر الجنون. كذلك رؤية الشعر ورؤية القلامة ورؤية كل ما قد ذكرناه من قبل من الأشياء التي يصنع منها السحر هي كذلك من أنواع من الأعراض التي تعني بأنك قد تعرضت لسحر الجنون. حينما يسمع الإنسان الرقية الشرعية يخيل إليه بخيالات. هناك من يرقى يصرع، يتكلم الجن على لسانه. هناك من يرقى يتألم، يتأثر، يتلوى، لكن لا يخيل إليه. لكن بعض الإخوة والأخوات حينما يرقون يبدأون برؤية الخيالات. بعضهم يقول لك: أنا أرى الآن امرأة أمامي، أو أرى الآن أمامي جنا، أو أراهم يتكلمون معي، أو أرى أشياء، أرى مقابر، أرى أشجار، أرى أشياء معلقة، أرى دماء. يرى أشياء وهو مستيقظ وهو يرقى، لا يراها في المنام. هذه من أعراض الإصابة بسحر الجنون. إخواني الكرام وأخواتي الكريمات، أرجوكم بأن تقوموا برقية أنفسكم دائما في هذه الفترة. دائما أرقوا أنفسكم في هذه الفترة. احموا أنفسكم واحموا أولادكم واحموا كذلك من تحبونه وتريدون له الخير. أسألكم الدعاء لي. لا تنسوا في الختام بأن تشتركوا في قناة وأن تضغطوا على زر الإعجاب على هذا المقطع لكي يصل إلى أكبر عدد ممكن من الناس. كذلك لا تنسوا مشاركته مع من تحبون له الخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.